مرحبا أصدقائي. اليوم رح نحكي عن كيفية تقديم الفيتامين د للطيور. هلأ مثل ما أنتم ملاحظين على الشاشة، هذا الدواء هو فيتامين د 15 جرام، بيجي 100 مل، سائل، قطرات. بيستخدموا الأطفال الرضع. بيجي خفيف وما بيكون عيار ثقيل وبيأثر على الطيور. فبنضع كمية 3 قطرات في المشربية وبنقدمها للطائر كل أسبوع مرتين. هلأ في أنواع ثانية فيتامين د الأسبوعي والشهري واليومي. هلأ أنا استخدمت اليومي، أخف عيار اللي هو بيجي 2000. طحنت الحبة وأخذت جزء بسيط من الحبة المطحونة ووضعتها بالمشربية وقدمتها لدى الطيور، وما أثر عليهم نهائيا. معظم الأشخاص بيحكوا إنه بيأثر وجرعة زايدة وممكن إنه يموت الطائر. أنا كاستخدام كتجربة جربتها على الطيور لمدة شهر وما أثرت نهائيا. هلا هيك بعد ما وضعنا 3 قطرات بتكون جاهزة لتقديمها للطيور. هلا راح أفرجيكم الفيتامين د اللي بيجي حبوب. هلا هذا الحبوب بيكون يجب طحنه وبعد هيك تقديمه للطيور. مثل ما أنتم ملاحظين على الشاشة، فيتامين د يومي، عياره 2000، متوفر في جميع الصيدليات، والنوعين اللي أنا قدمت لكم إياهم متوفرين بالصيدليات. حبة صغيرة بنطحنها وبنقدمها، بنضعها في المشربية، بنحرك المشربية وبنقدمها للطيور، وبنفس الكمية بمرتين بالأسبوع. هلا لو وضعناها 12 ساعة ما بيأثر نهائيا. وخلال فترة الصيف بإمكانك تستمر في تقديمه، أو إنه تضعه في البلكونة أو تضعه على الشمس وتعرضه لأشعة الشمس الطبيعية. ومشاهدة ممتعة.